تسنيم ليش مش لابسه فستانكي؟ كذي. أنا جليلي مرت سليمان الأولى. مبروك. البيت اللي بنا هي. لا تهتم لهذا الحين. ايش سويت سليمان؟ اللي كان لازم اسويه. كمان مرة لازم ولا شيء بتسوي عشان انت بدك؟ ما عندي ايش احكي. من غاد؟ ليش حسبتني؟ لا لا رح تتجوز. من؟ ثاني على الشمال. رح تكون جوز كويس، أنا بوعدك. سوي اللي بقولك عليه، فهمتي؟ الحين روحي ديري بالك على خواتك. ما رح تتجوز واحد ما بيستاهلها، تفهمني؟ هو ما رح يقص راسك. أنا كمان كنت بقص راسي لو أنت ما بتعرفه. ليلى ليلى، لأنه ما كان في حل ثاني. دائما في حل ثاني. بلكي تفتحي عيونك مرة واحدة وتشوفي ايش بيصير حواليكي. عيوني مفتحات، صدقيني مفتحات. كنت رح تتجوزني حتى لو ما كان لي راس. اه.